صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا بأس بالثانية. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا بأس بالثالثة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. صلى الله عليك سيدي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك وعلى أمك أم البنين. ما خاب والله سادتي من تمسك بكم، أمن من لجأ إليكم، طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم والله فوزا عظيما. بلوعة ومصيبة تشجيني أجري الدموع لها وإن تؤذيني أبكي ودمعي لي يجف على المدى من أجل ما فقدت أعز بنيني. أم البنين فديتها من حرة أمسات بقلب واله وحزين، تبكي على فقد الحسين ولم تسأل، تبكي على فقد الحسين ولم تسأل عن ولدها يوم بذاك الحين، يوم به بشر عاهم والولون، يوم به نعاه بشر مولولا ومناديا في لهفة وحنين أهل المدينة لا مقام لكم بها، فحسين مطروح غير دفين
صاحت يا ناس بالله برجوله خلوه ينزل عند الأولى بسايله واستمع قوله يا يوم التقوا ذولا عباس راع الزود يولي يا عباس راع الزود يقللها ايش تقولين يا بنت الحمولة ولا حرب عباس يقللها ايش تقولين يا بنت الحمولة ولا حرب عباس لعب الزلم والخيل جاله يكبر السيف ويسجدوا لو للحشر عباس يحدوله ويلي ومن شافوا الرايه اشهدوا له ابيت اللعن ما بيكلوله يا أبيت اللعن ما أبيت لو نعم تلك الراية يوم أدخلت في مجلس الطاغية يزيد بعد زينب وتشوف راية أبو فاضل شوف راية العباس تلك الراية التي ما فارقتها كانت ترفرف على رأس زينب من المدينة إلى مكة إلى كربلاء صحيت لفة يا شايل وعباس لفة ما ينطح حقه غير شفه والشمر من شافه تخفى غطب الصفوف وعاف صفى يخاف من ابو فاضل يخطف تقول انا مني انا ابو فاضل اجيبه وراوي حال اخت الغريبه انا مني انا ابو فاضل اجعده واركب جفوفه فوق زنده وقال له ترى زينب بشده اخويا حمل وقع ياهو لي سندب يا حمل وقع ياهو لي سندب والله علمنا خبر ما وصل من عندك علمنا ودهرنا على الحزن خوي علمنا علمنا أخبرك من وقع منا علمنا وقع ويا العلم بيت علي وقع ويا العلم بيت علي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إنا لله وإنا إليه راجعون. أعظم الله لنا ولكم الأجر. هذه الليلة ذكرى وفاة قاضية الحاجات وباب من أبواب رحمة الله سبحانه وتعالى أم البنين سلام الله عليها هي فاطمة بنت حزام
ابن خالد بن ربيعة ابن عامر ابن كلاب ابن عامر ابن صعصعة الكلابية العامرية. أمها السيدة ثمامة، وقيل ليلى بنت السهيل ابن عامر ابن مالك ابن عامر ملاعب الأسنة، وهو جد أم البنين سلام الله عليهم. وملاعب الأسنة تعني الشجاعة في الحروب وفي ساحات القتال، لأن أهلها كانوا أبطال، أجدادها آبائها كانوا أبطال أشاوس. حتى قال لبيد ابن ربيعة في جد أم البنين لملك الحيرة النعمان: نحن بنو أم البنين الأربعة، ونحن خير عامر بن صعصعة الضاربون الهام وسط الخيضعة. وأما ولادتها سلام الله عليها، يذكر بعض المؤرخون يذكرون يقولون أن حزام في يوم من الأيام كان في سفر له مع جماعة من بني كلاب، وفي تلك الليلة رأى رؤيا في المنام، رأى كأنه جالس على أرض خصبة معشبة زهور ورود مخضرة، وقد انعزل عن جماعته، وكانت بيده درة يقلبها، وكان مدهوش متعجب من جمالها. أثناء ذلك يقول إذ أقبل عليه فارس سلم على حزام، رد عليه السلام، قال له بكم تبيع هذه الدرة؟ فقال له حزام، قال له أنا لا أعلم قيمتها حتى أقول لك، ولكن أنت بكم تشتريها؟ أنت بيش تأخذها بيش تشتريها؟ يقول فقال وأنا كذلك لا أعرف، ولكن أقترح عليك أن تهديها إلى من هو يستحق بأن تهدى إليه، وأنا أضمن لك شيء أغلى من الدراهم والدنانير. يقول قال له حزام، قال له وما هو الشيء الذي أغلى من الدراهم والدنانير؟ قال له أضمن لك الحظوة لديه عنده، والشرف لديه، والسؤدد والزلفى. قال له أتضمن لي ذلك وتكون أنت الكفيل والواسطة؟ قال نعم، أعطني إياها. يقول فأعطى إليه، دفعها إليه وفوضه في أمرها. بعد حزام انتبه من نوم قص الرؤيا على جماعته ومن كان معه من قومه، وطلب تأويله، فقال له أحدهم إن صدقت رؤياك فإن الله تعالى يرزقك بنتا يخطبها أحد العظماء وتنال عنده القربى والشرف الرفيع. لا بأس بالصلاة على محمد وآل محمد. فلما رجع حزام من سفره، وطبعا قبل لا يرجع حزام ترك زوجته حامل بأم البنين، وأثناء قدومه بالطريق بشر بولادتها، فتهلل وجهه فرحا، وقال في نفسه لقد صدقت الرؤيا. فقيل ما نسميها؟ فقالوا سموها فاطمة. نشأت السيدة أم البنين سلام الله عليها نشأة صالحة في أحضان أمها الفاضلة وعلى يد أبيها حزام، وتأدبت في بيت الوالدان بآداب العرب وأخلاق الصالحين الأبرار وشيم النبلاء الأحرار، حتى تأهلت وارتقت إلى درجة تأهلت بها إلى الزواج، وارتفعت إلى مستوى عال من الأدب والكمال، بحيث استطاعت أن تكون من خلاله زوجة لأشرف خلق الله تعالى بعد رسول الله صلى الله عليه وآله، ألا وهو إمامنا أمير المؤمنين عليه سلام الله عليه. فبعد وفاة السيدة الزهراء سلام الله عليها شهيدة في سبيل الله سبحانه وتعالى ودفاعا عن الولاية والإمامة. وطبعا
مصاب بضعة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم كان له الأثر الكبير في نفس علي بن أبي طالب، لذلك عمل بوصيتها وتزوج من أمامه بنت زينب لتدير شؤون أولاده. بعد ذلك من الزمن، فترة من الزمن، دعا أخيه عقيل بن أبي طالب ليبحث له عن امرأة ولدتها الفحولة، ولدتها الأبطال، ولدتها الشجعان، ليصيب منها ولد يكون ناصرا لولده الحسين يوم كربلاء. فقال له: عليك بفاطمة بنت حزام، فليس هناك في العرب أفرس أشجع ولا أفرس من آبائها. طبعا مراد الإمام أمير المؤمنين سلام الله عليه البناء على امرأة ولدتها الشجاعة، ولدتها الأبطال، هو أن الآباء لا بد أن تعرق في البنين ذاتياتهم وأوصافهم، فإن كان المولود ذكرا بانت هذه الخصال الكريمة فيه، وإن كانت أنثى بانت وين؟ في أولاده. لذلك قيل أن الخال أحد الضجيعين فتخيروا لنطفكم. خطبها الإمام سلام الله عليه وتزوجها، فأنجبت له 4 أقمار، أولهم أبو الفضل العباس وعبد الله وعثمان وجعفر، وجميعهم استشهدوا مع أخيهم الحسين في واقعة كربلاء. تميزت هذه السيدة الجليلة بصفات الأدب والكمال، فكانت خير قدوة لنساء المسلمين فيما تملكه من الفضائل النفسية والصفات الحميدة كالقناعة والزهد والعفة والإنابة إلى الله سبحانه وتعالى والولاء لرسوله وأهل البيت عليهم السلام، كما عرفت بحبها وولائها لآل محمد صلى الله عليه وسلم. وخصوصا سيد الشهداء أبي عبد الله الحسين، هذه المرأة غذت أولادها على محبة وعلى حب الحسين سلام الله عليه والولاء له. ذلك اليوم الذي سار فيه ركب أبي عبد الله الحسين من المدينة، أخذت توصي أولادها: احفظوا قدر أخيكم واذكروا قول أبيكم، واجعلوا الحسين منكم مكان الرأس من الجسد ومكان العينين من الرأس. بني عباس، لا تقصروا عن نصرة أخيكم الحسين. خرجت تعدو خلف العباس: بني ارفعوا رأسي عند الزهراء. صحيت طلعت تصيح يا عباس تاني نرد حاجي، يا عباس تاني نرد حاجيك، ما نمك ولي حق الربع لي. يما بالحسين ما يحتاج، يما بالحسين ما يحتاج أوصيك وخواتك خدرين بالله بيك. يما الله للعين لا يخليك تقول أنا بدر الوفا لا رضعتهم وعلى حبك يا ابو اليم طبعتهم ولجل عينك على الزرايا، بعتهم إلك فدوى يرحون 4
قالوا لي قالوا المواضي قطعتهم. قلت يما يا يما يا يما يما يا ريت اتبعتهم ويكفيهم فخر زينب، والله يكفيهم فخر زينب يا ابن عيتهم. هذا هو إخلاص أم البنين، وهذا إيثار أم البنين، ضحت بأولادها في سبيل الله وفي سبيل دين الله المتمثل في شخص أبي عبد الله الحسين. ذلك اليوم الذي دخل فيه بشر بن حثلم ينعى الحسين في المدينة: يا أهل يثرب لا مقام لكم بها، قتل الحسين فدمعي مدرار، الجسم منه بكربلاء مضرج، والرأس منه على القناة يدار. خرجت الناس بالبكاء والعويل، وما بقيت محجبة إلا وقد برزت من خدرها. وكان كيوم مات فيه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: وإذا بامرأة قد شقت طريقها وسط الناس، انقسم الناس لها صماطين، قالت: أيها الناعم الخبر أخبرني عن الحسين. يقول: سألت عنها، قلت: من هذه المرأة؟ قالوا: هذه زوجة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، أي أم العباس وإخوته. يقول: أنا انكسر خاطر بعد، شلون راح أنعى أولاد؟ إيش أقول لها؟ قلت: سيدتي لك 4 أولاد وتسألين عن الحسين؟ قالت: يا هذا أنا ما ربيت أولادي إلا لأجل الحسين. اجت أم البنين وتجري دمع العين، تقل يا بشاير اخبرني عن حسين. قال العيق قمر هاشم بلا جفين، طاح على الشريعة ورايته بكتره، ويلي صاحت والدمع مرجان يتنثاير، خبر عن عباس ما جنيت أتنى الطبر، لا عبد الله لا عثمان لا جعفر، عن حسين جاوبني ايش جرى بأمره. أنا ما سألك عن أولادي، أخبرني عن سيد الحسين، هل هو سالم؟ والله جاوب أو دمع عينه شبه الخبر عند على أبو اليمة يهد الحاول، ذبح سبط النبي وداست عليه، الخوال صاحت يا ابني ويا عمود البيت، قبلك روحي يما قبلك روح ياخذ الأجل، يا ريت انطيتك 4 وسالم ترد، ظنيت وين انتظار التضرة. والله 10 عاشرت النياحة عليك، 10 واقول الوفا وما وفي، 10 لو ان عندي بعد يا حسين، 10 لك لهم فدا يا ابني الزكي، لك لهم فدا يا ابني
الزكي. وبقت على هذه الحال مولاتنا أم البنين بالبكاء والنحيب، وكانت تخرج إلى البقيع تصنع قبور وهمية، تقول هذا قبر العباس، هذا قبر عبد الله، هذا جعفر، عثمان. حتى بعض الروايات تقول أن مروان كان يبكي لبكائها، وبقيت على هذه الحال إلى أن ضعف جسمها، إلى أن نحل جسمها وضعفت، ثم أصبحت طريحة فراش. دنت من الوفاة، اشتاقت الأولاد، كانت تتمنى أن أولادها يحضرونها، كانت تمني النفس أن العباس سلام الله عليه يحضر عند وفاتها. تقول يما يا يما يا يما يا يما، أنا أمك أنا أمك أنا أمك يا أبو فايض يا لب الحشاوي، أنا أمك أنا أمك أنا أمك يا أبو فاضل يا لب حشاوي حشاوي. اقصد للمدينة بغيرتك عناي، يما يما لفتني لفت يمني لفت يمني من هيتي، وانقضت دنياي دنياي علي الحق وغماي اضجف عيناي. حضرني الموت واطلب يا ابني تحضرني، يا ابو جفوف القطيعة لا تخيبني، بدموعك يا ابو فاضل تغسلني، وريدا بايدك القبر تنزلني. لسان حال سيدنا العباس يقول كان اسمع يجاوبه ويقول ام عذريني، شلون اقطع فيها في البيد وسهم النايبه بعيني، واحفر قبرك بيايد يما لا يسراي ولا يميني. ويلي لفت لي المنية، لفت لي المنية وما مشولا، يحضرون النعاش وتصب العيون، قلب الوالدة ينهضم يا ناس، إذا ما كل وليد يمهو ينوحون علمهم، والنعاش ينسقي دمعات وتسمع صوتهم لما يونون. هاي الوالدة الما نامت الليل، تسلهم عينها وهم اللي ينامون، فقدت 4 والخامس حسين، وعلى فقد الحسين تغير اللون، ما حس بيد ما حسبت تبقى بدار الأحزان وحيدة، والولد عنه يشيلون. الفقدة قمر هاشم يا ضويفيت، بعد عباس صاير أظلم الكون، ما لحظة استراحت من المصاب، صعب فقد الوليد، لا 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 والله ما يهون. هاي ام البنين الكلهم حيود، وعاشوا نص قلبها بساعة يرحون،
تمنتهم بيوم النعش مطروح، يحضرون النعش هم ويشيعون. والله ينصاب على ام عباس دمع العين، ينصاب وقلب كل ام فقايد وليان، ينصاب الليلة العزل ام القمر، ينصاب ويحضر حسين والزهرة الزكية، ويحضر حسين والزهرة الزكية. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وإنا لله وإنا إليه راجعون. يا الله ربي نتوسل إليك ونقسم عليك بأم البنين، فرج عنا يا الله، شافي مرضانا، اقضي حوائجنا، اغفر لنا سيئاتنا، كفر عن ذنوبنا. ربي لا تخرجنا من هذه الحياة إلا وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. المؤسسون لهذا المجلس الشريف